عليكم وصحة فطوركم. الحلقة تاعنا اليوم على المغنيين الجزائريين، نفوتوا نشوفوا راي المواطن الجزائري فيهم. واش رايك في المغنيين تاع الجزائر؟ المغنيين تاع الجزائر ما كان والو. علاه زعما؟ راح الفن، ما كان والو. الفن دوك يحوس على الدراهم، ماشي حاجة ليه. والله ما نكذب عليك، ما نسمعهمش انايا. علاه ما تسمعش تاع الجزائر؟ ما نكذبش عليك، ال niveau ما كانش. خويا، ما بقاوش les chanteurs دوكا، en plus الغنى تاعهم ما تقدرش تقعد en famille، و je suis contre هاد les chanteurs. الغنى هذا يسرق لهذا هكذا. تسمى كل واحد يعاود تاع الاخر. يعطيك الصحة، هذا يعاودها. دوكا من نشوف انا يعاودوا عبك les chansons تاع حسني، حسني impossible يلحقوه، فهمتني؟ impossible يلحقوه. يا خو غير يخلطوا يا خو. مش من côté زعما يخلطوا؟ واي واي اي اي، هم غير يخلطوا، يديو les jeunes هادو صغار يديو فيهم في الهف يا خو. انا نسكت خير. الغناء في وقتنا ما ولا عنده حتى معنى، لما تكمشه من les paroles وزيد لهم شوية موسيقى وبصحتك غنية. ماشي كيما بكري كانوا يغنوا على الام، على الغربه، على الجزائر الحبيبه. يحيا ولاد بلادي ويحيا ولاد بلادي. واحد الغناء تاع بكري الله لا يشوف فيه مؤمن. فوق ترافولتا وساكن بولفار ماجونتا. لا حول ولا قوة إلا بالله. نشرب في فونتا ونرجع فيك يا بنت الناس. والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. خوك ترافولتا يشرب الفونتا، راك تهدر sérieux؟ ال problème اللي راهو عندنا دركا problème تاع les paroles، الكلمات. تلقى المغنيين تاع دركا يغنوا واحد الكلمات تحسهم لاصقين بالسكوتش. انا عمري chantier بال ticket تاعي garantie، ناكل قلبك ملفوف وانت يا تشوف. او منك بصح حبيبنا، طلع ال niveau شويه، طلع. حلم حياتي نحكم كاش واحد من المغنيين تاع دركا ونسقسيه كيفاش طاحوا عليه الكلمات هذو، كيفاش جاه الالهام، نامهم ولا imaginاهم ولا صدقوهم عليه ولا كيفاش. كونان كونان كونان. يكتشف الغامض والمثير، يستلفظ بالعقل الكبير، كونان الرجل الصغير يسعى دائما. يبدو واثقا لا يخشى المحن، المحقق. واللي ما فهمتهاش كيفاش l'éditeur يقبل يخرج له غناء كيما هذا. من بعد عرفت بلي الحكاية complète مبنية على ال monnaie حبيبنا. شوف، انا chanteur جديد وبعثوني لك les collègues تاوعي، قالوا لي هاد l'édition تخرج غير les stars وتسمى اسمكم راهو partout. Bien. وانا الحمد لله عندي la voix والناس هما اللي poussاوني. وحنا نحبوا ندعموا les jeunes اللي كيما انت. Bon، تعرف مشاهير كبار كيما الشاب لولو، الشاب بوبو، الشاب نونو. حصرا. الشاب. والشاب حصر ماشي كاع كيف كيف، حاجة كبيره. انا نستحضر. سمع سمع. نبغيك نبغيك، مالي مالي مالي، والناس حسدوني فيك، امان امان، الله الله عليك. الله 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 الله، فنان. نبغيك نبغيك و je m'en fous بيك، فاميلتك واللي هضروا لي عليك. مبروك عليك. الله يسلمك. غدوه ان شاء الله تجيب كوارتك. مبروك ان شاء الله. L'Afrique مصيبة vraiment. عليك وعلى عصابتك المعفنه وشلضم والعيشه القذرة اللي انتوا عايشينها. و tellement les paroles ما كاش يقولوا يعمروها بالتبراح. في وقتنا الغنية فيها 2 دقائق والتبراح فيه ساعة. يا خويا يا شيخ الدقدق، هادي 120 دورو في خاطر الشيخ الدقدق وفي خاطر الشيخ دحداح اللي راه غايب تلك الليله، وهذه 120 دورو في خاطر جماعة كيما دارت وستوات، في خاطر les cow-boys كبار وصغار، وفي خاطر les cow-boys تحاتا والفاكا، وفي خاطر لاس فيغاس والكانساس والاركانساس والتكساس، وفي خاطر جماعة اللي راهي من موما ليلة الليله، وفي خاطر الحباب، وفي خاطر الجوع. ايوه، 16 16، في خاطر المشاهدين الكرام تاعنا في 48 ولاية من الحداده للحداده. صحيح صحيح يا سيد. ومن كثرة الخلاط والجخليط هذا خرجوا des styles تاع غنى جديد، الاي اي والواي واي والدريدي داي، وخرجوا معاهم des styles تاع شطيح جديد. وبعد بحث طويل و recherche كبيرة منين جابوا هذه الشطحه لقيتو حبيبنا. قلت لكم باللي l'Afrique صعيبة ما امنتونيش. اللهم لا تحاسبنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. وحبيت نفهم واش من ثقافة غزاتنا في الغناء تاعنا باش ولا هكذا. لقيت بلي نص المغنيين تاوعنا ماشي من الجزائر، واحد الجابوني، واحد الطلياني، واحد الهندي، ثقافة اجنبية يا حبيبنا. انهم يدعون لدين جديد يحث على الفجر والرذيله والفسق. حنايا كي نهضروا على المغني ماناش نهضروا عليه كشخص، خاطر قادر يكون قلبه مليح بصح داه الريح تاع الغناء. الذي له ملك السماوات والأرض والله بكل شيء شهيد. ربي يهدينا ويهدي جميع الناس ان شاء الله. هكذا وصلنا la fin تاع الحلقة تاعنا تاع اليوم. ربي يهدي كل مغني وكل مغنيه ويحبسوا مزمار الشيطان. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة سحوركم وسلام. تعاود يلا. المحقق ما ترتنا. الله جيب كوارتك ان شاء الله. هيا ربي يوفقنا ان شاء الله. صح. انا قلت له هيا دمتم وليكيديتو. هذا البرنامج قدم لكم برعاية كوندور.